شو ميت؟ هذول ارخص يعني، هذا في ظهر 20. ايش ريمينغتون؟ ب8. على كم ريمينغتون؟ 15 دولار، يعني 50 ريال. كم فيه؟ وهذا على 9. كم فيه؟ ابد، تعال تقضي، تعال تقضي حبيبي. بنده بنده، جيب سلتك معك واقعد تقض سنك في العثيم. شوف انواع الفشق في ذا، شوف انواع الفشق، شوف يا الله. هذا السيد الثاني، wow. تبي غالي، تبي رخيص، تبي ما شيء. شوف هيه، هذا عليه عرض ذا، هذا عليه عرض 13 Winchester. كم صار فيه؟ ما شاء الله شكلها 200. لا لا، مش 200 ذا. لا، شوف كبيرة. لا. مرة. كبير حق الشوزن. ما تنفتح. شو تفتحها خالد؟ عليها عروض، عليها عروض، عليها خصومات. الحق ابو حمد.